شايف من تحب انسان بس ما تقدر تقله، تفرفح روحك من يفوت منك وانت تنظر له، وخصوصا لو يسلم عليك. هنا العلة والذلة، لسانك بيتحس معقود، ايش ترد عليه؟ شو تقول له؟ حبيبي، رويحتي، نبضي، يا بعد العشق وهله، وكل ذن وتحس تقصير، وسلامك بفرد خله، لليوصل لحد البيت وانت الايد رافع له. الله الله عليك. والتانية يمتى يعود وتظل ساعات تحسب له، ليش اللي تحبه تقوم من العصر تسهر له؟ وليش تبسمره باشعار وعن حبك ما تشرح له؟ صفحتي منه حس ملت، تقول لي كافي تنشر له، اللي بقلبك طاب وبراسك بصفحته شبيك مكتوب له.